اللي حاعملها هلا. جاي بدي اعمل لها كوكتيل، اخر شيء خليتها هي تعمل. والله هيك. هو ما بده شيء. عادي، رح اعمل، فكرت قاسي. هاي كبير ولا؟ هذا كبير هذا. بس تبعيتي الكاسه تبعيتي رح احطها بالفريزر. لا، اول شيء خلينا نحط الهاي. شو؟ على فكرة لون الحليب اصفر. اصفر. والله دسم يعني، مو انا خلص رح اعتمد هاي المزرعة، عجبني بصراحة. طلع في حدا عم يسالني انه شنو عم تجيبوا الحليب من المزرعة يا عمري انت وياه؟ مزرعة انتوا وين؟ هلا في مزارع كثير اللي بالامارات. انا بتعرفوا مين دلني عليه؟ والله ChatGPT. قلت له بدي حليب، بدي حليب ابوس ايدك، مرتي حبلي، بدي حليب دسم، مرتي حبلي. تفضل بقى. عم صار لي الف مبروك وهي لك ايه بسايركم لك انا بياخذ وبيعطي. سالته عن شغله على الحبل، قال لي الف مبروك، الله يقومك بس. الله يقومك بس، بيحكي معك كانه في بتحسوا حالكم عم تحكوا مع حدا مقرب. يعني ما شوفي معك جفاف عاطفي، رحتي معك جفاف عاطفي، رحت لعنده كمان مستعد يعني يحاول هيك يعمل لك راحة نفسية. ايوه بالضبط. okay. هاي المانجو شغل قلنا وين؟ قلنا غير شيء هاي؟ ما أنا حلوة. شو في؟ شو هالسعلة ال cute؟ مو طيبة. شو يعني مو طيبة؟ والله مو طيبة، ما بحطها. داية هلا مع الحليب والهاي. لا حبيبي داية. لا لا لا، ما في طعمة ريتشا، مدري شلون طعمتها، ما في، ما طيبة. اخ، ليش ريحتها؟ ما طيبة. ليش ريحتها؟ والله ما طيبة. بس يا غليظ اشعل بدني. حبيت السالة. ما سألت انا. سالة، سالة الحامي هي. خلت قلبي. والله شوي تنجيسو. وين تنجيسو؟ انا ما كنت بتعرفي شو هاي شغل وين؟ ايه بعرف افوكادو والله العظيم. لا هذا مو افوكادو. لا مو افوكادو، لا هذا مانجو. افوكادو. لا قصدي مانجو، فكر افوكادو. مو طيبة ابدا. عندنا شي مانجو؟ برية شوي شوي. لا تكون ما مستوية هاي. عن جد ما مستوي؟ ايه مو مبين. رحنا فتحناها حرام انتزعت هلا. لا لا خلص حبيبي، بس اذا بدك افوكادو. بتعرف افوكادو، بتعرف شو كمان؟ وموز وفراولة. طيب هات. استنى خليني ارسلهم. جيبي، give me، give me banana. وين، هون ولا وين؟ كم واحد؟ لا ما بحط اثنين. افوكادو. اثنين بس والله بده تفاح معه. بحب التفاح فيه انا. والله هالموزات. لا وحده وين، ليش اثنين؟ لا بدها اثنين لانه الكمية هاي. والله ما بحب انا اكون شو؟ بس ما بحب الكوكتيل يكون مريق. مريق؟ يعني قصدك سميك؟ لا بحبها سميك للكوكتيل، ما بحبه يكون هيك. عادي خلص بكره بجيب لك مانجو، بكره بجيب لك عادي. لا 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 اعطيني شيء حلو بس، الأرض. اعطيني شيء صغير. يلا والله كثير الموز. لا لا اعطوني شو اسمه، بكره بدي اوصل 10 كيلو ثاني. لا خليه يخلصوا ريتشو، يخلصوا بنجيب عمري. على فكرة ارضيته كانه محروقة ولا انا غلطان؟ كله كله بلزق حتى. لا كثير بس هذا مقويين تحته كثير يا ناس. لا عمي والله عمري ما مرة بغلي حليب، بس حاج. شو حاج؟ حاج حليب. شو ما بحبه انا يكون مبين، والله ما بحبه. زيدي هاتي، زيدي افوكادو. دايما شو هيك انا اعطيني يا حبيبي. شو بعرفني؟ انطفنا بعض على الكوكتيل. حطي خلص وقمنا بقى. لك صرت كم مرة عاملة كوكتيل معك وبقول لك أنا ما بحب الكوكتيل يكون هيك. كيف لا جبت لي إياه جاهز؟ حسبي الله ونعم الوكيل. هلا بيسمعك. شبك يا حبيبي بقى. لا عمري إذا كترت له حليب. يا عمي والله هلا بيسمعك. هلا بيسمعك. بدك تكبيها؟ بدك تكبها. شو هاي؟ على فكرة فيك تحطيها، رح تضيع طعمتها، مفيدة. ما تفكري رح تضيع طعمتها. هلا قبل ما نحطها عم يعمل لي الكاسة لإلي، وش بدكم نحط ولا ما دخلني؟ دخلني الهوب وهيك يعني. خليه يطلع غصب عن اللي خلفه. بس نروح انا يتخبى. شو هاد؟ زبيب. لا ما بينحط بقلبه زبيب بريتشو، ما بينحط يا عمري. انا حطيت مشي الحال كله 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 حبيبتي. شو الكوكتيل كل شيء، اي شيء بدك اياه حطي، حطيني بقلبه وانا بقلبه. لا ما بصير ينحط. خلص ما بدك، انت شو بدك؟ سلمونتك هيك تخنى تسحب. شو ضل؟ اسمعي مني جربي حطي. عمي انا اعمل لي هيك. عمي عشفي. اعمل لي هيك، خليني اعرف اشربه، ما تخليني اشرب شيء غصبا عني. زبيب حطه على الوش okay، بس مو بقلبه. انت ليش معصبة حبيبتي؟ عادي روا، فيك تقولي لي عمي هلا اذا خلص بتجيب، اذا قلتي لي غلطت يعني غلطت، ما في داعي. هلا اذا بجيب، اذا بجيب جهاز الضغط مع دمي بده يكون ضغطي مرتفع من وراك. هلا كله بيطلع حلو. شو عم يعملوا هيك؟ صحيح وين الماكينة؟ اين ماكينة؟ تبعت السلاش؟ هون هي. وين ما شفتها؟ وين حطوها شو؟ فيك تحولي هاي ل ice cream. حطيها، حطي مثل ما هي تصير ice cream. بس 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 بس. هذا نفسه، هذا تحطه بالسلاج ويتحول ل ice cream. صار له ساعة بتقلي ما بحبه بريء. هذا شو؟ فرجينا شوف. اسمك من هيك بدك؟ خير ان شاء الله. شو؟